صلاة تقول للنجاة ولعلو الدرجات كفينا صلاة تقول للنجاة ولعلو الدرجات كفينا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد انوار محمد عبادات محمد انوار محمد جسم محمد جبین محمد کمال محمد جمال محمد اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم